شايف مدير. فاز مفرج طال عمرك مدير الكره. تفضل كونك. ياسر القحطاني هذا كابتن الفريق. تفضل. تيجو نيفوس طال عمرك. Nice to thank you. سعود كريري طال عمرك كابتن المنتخب وكابتن الهلال طال عمرك. زين زين. هلا هلا، كيفك؟ شلونك؟ محمد الشلهوب طال عمرك معروف. هلا هلا، شلونك؟ ناصر الشمراني. هلا. بدر هلا. المتنجم. هلا. طلال الحبري. تفضل. اعطوا تحياتي للاعبين والله، واقول احنا بوجود امين عبد الرحمن ان شاء الله ووجود مدرب، الثقة كبيرة بالفوز ان شاء الله. ومثل ما قال امين عبد الرحمن بالتغريده حقته، قال هذا الشوط الاول والشوط الثاني لا تلعبون الان، وان شاء الله عاد يعني توفقون توصلكم النهائي ان شاء الله. وصلتوا النهائي على فكرة ما في شك، خلاص المشوار الكبير راح ان شاء الله. وتاكد ان احنا داعمين الهلال، يعني لانه هو لا مش الهلال، هذا نادي الهلال السعودي، صح ولا لا؟ مثل وطن انتم. يعني سواء نشجع اي فريق اخر لازم نشجع الهلال في العملية هذه ان شاء الله. صحيح طال عمرك. وان شاء الله راح ينتهي بقى القليل. احنا طال عمرك نشكر نيابة عن اللاعبين وعن دعمكم المستمر للرياضة السعودية بشكل عام طال عمرك، ولكن احنا ايضا نشعر بخصوصيه، وهذا من حسن حظنا طال عمرك ان احنا لنا خصوصية عندكم. وان شاء الله طال عمرك اعدك باسم اللاعبين وباسم الجهاز الفني انه احنا نبذل كل الجهد ان شاء الله انه نحاول نحقق هالكاس ونجيب لك اياه هديه كاقل تقدير لدعم سموكم المستمر. باذن الله باذن الله باذن الله، انتم يعني ما في شك العين فريق يعني قوي وشرس وناس تهامبوه وتعبون بارضه. صحيح طيب. ما يستحق، هم يعني لا يستحق، يعطون كل ما في لديهم من طاقة اللي على الاقل تعادل عشان يوصل بالامتياز. لكن الحمد لله جهود سمير عبد الرحمن وجهود المدرب ان شاء الله حيكون توفيق مصيركم ان شاء الله. ان شاء الله. طال عمرك ندرك انه وقتك ثمين جدا. لا نطلع الحين ناخذ صوره الكري برا ون سم الله. تفضل. Good luck today. Tomorrow, after tomorrow, huh? Good luck. هذا الفرد ثنيان ياسر القحطاني تيجو نيفيز. Get the penalty, huh? ناصر الشمراني. ولا هو قلب مقاييس حق الجول، ها؟ سعود كريري. هذا. ومحمد الشلو. لاعب مشابه. ها؟ لاعب اساسي. نشوفكم بالسلامة. الله يطول عمرك. شكرا. شكرا سيدي. نشوفكم بالسلامة. نشوفكم بالسلامة. شكرا جزيلا. مع السلامة مع السلامة. باقي الباقي اللاعبين ان شاء الله، واعطهم تحياتي كلهم. ان شاء الله عاد مكافاة الفوز النهائي ان شاء الله اكبر ان شاء الله. شكرا يا سيدي. باذن الله تعالى. شكرا طال عمرك. شكرا جزيلا. في امان الله طال عمرك. في امان الله.